والله حلو. شلون صحتك؟ حبيبي الغالي ابو علي، شلونك؟ يا ابا، سمعنا بقصتك ايه. ونشوفك متألم كلش. هاي بعد شو تسوي؟ ها؟ الحمد لله والشكر عليك. قالوا عليك ممشي وما منطيك هالبنت الحلال. ما يرضون يطون هذول. ليش ما يطلع؟ هاي بعد شلون اداوم بالحشد؟ بالله شو تريد عني؟ قلت لهم قلت لهم دزية خطابة واجيت من الباب، بس يا حسرتي شبيه وترضوني. اي. تقولون حاط بشيشة دم العريس، جيب الحشد داومت ما تنطر. الله الله. دزيت خطابة واجيت من الباب، بس يا حسرتي شبيه وترضوني. تقولون حاط بشيشة دم العريس، جيب الحشد داومت ما تنطوني. اي. مو عدلة منكم هاي هل ترضون، تردون ابطل بدل ما تشجعوني. الله اكبر. ادري بقصيدتكم تحب الخيال، وخيال هانا من الزغر تدروني. ما مشتهيها بكل حلم بي شيطان، بس رجل بيتكم مشتهي يسموني. الله. ما مشتهيها بكل حلم بي شيطان، بس رجل بيتكم مشتهي يسموني. من نطلع ولابس مرقط للموت، تتنخب اهل البيت اللي يحفظوني. من ادخل حرب حلقتها قدام تصير، ثوب العرس والزفة بين عيوني. وصوت الرمو وصوت الهلاهل بالراس، احتار قاتل لو بلي يزفوني. تانوني جايلكم وش بلا رجلين، فوق الشكاف انشال وتشيعوني. الله يطول عمرك. وقلوا لها ريد حسام ابو علي، وقلوا لها تأمن، كانوني جايلكم وش بلا رجلين، فوق الكتاف انشال وتشيعوني. وقلوا لها تأمن لأن راح هناك، بعرس الشهادة اخذها تعبتوني، بعرس الشهادة اخذها تعبتوني. الله يقول. ابويا انا من يم ضجيت وتألم. هاي بعد. يلا الله كريم، الله ان شاء الله كريم. تخلص، ان شاء الله ما تخلص.